يلي جننت العالم وصارت ترند الموسم، لابوبو. اكيد كلكن صرتوا بتعرفوا مين لابوبو وشو عملت بالعالم هيدي الفترة. وبما انه لابوبو كسرت الدنيا هيدي الفترة وما ضل حدا بكل أنحاء العالم ما راح واشتراها، وحتى القصة وصلت لعندي لحتى أعملن أعياد ميلادهم على ثيم لابوبو. زبونتي طلبت 12 لابوبو بست ألوان مختلفة، طلبتهم لعيد ميلادها لتحتفل فيهم هي وأصحابها. مثل ما شفتوا بلشت أعمل الراس اللابوبو من الشوكليت، ومن بعدها حشيناهم بنوعين من الكيك، الفانيلا والشوكليت. وهلأ صار وقت نشكل شعرات اللابوبو يلي بياخدوا كتير وقت، ولازم تكونوا كتير منتبهين على الطريقة يلي عم تعملوا فيها الشعر. هيدي المرحلة كلفتني تقريبا 5 ساعات كرمال خلص لها ال 12 كيك. وهلأ صار وقت نحط الأسامي على كل كيك بكل الألوان. وبما انه كيكات اللابوبو حيكونوا هدايا لكل المعازيم، لهيك حطينا لها اياهم ببوكسات كتير بيعقدوا لحتى تهديهم لكل أصحابها. بس تركت لي كيك باللون المفضل عندي كرمال قطعه ودوقه ودوقه لكل الموظفين يلي عندي. وما بخبركن قديش.